السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الفتاح بوبكري. غنبداو معكم على بركة الله بهاد العودة، وكاين ما يدار في الفيديو. هاد العودة عندها 6 سنين بلوريقات ديالها المرقد تيسا، معطية فيها 1,300,000، 1,300,000 فرنك، 1,060,000، قاطعة بجوج ديال المليون، مازال ما جابهاش الله، وراها معشرة الإخوان، والله يسخر الجميع. وملوريقات هانتوما، والمرقد ديالها كما قلت لكم تيسا، المنبع ديال الخيول، والله يسخر لجميع الإخوان. ندوزو معكم لحاجة أخرى في هذا الفيديو. وكاين هاد العودة وكاين الجدع. بالنسبة للمكان فين كيتواجدوا كرسيف، عودة تبارك الله زرقاء، وراه هو الجدع الإخوان عنده 7 شهور، والعودة عندها 5 سنين الإخوان بلوريقات. الثمن ديالها 2 ديال المليون. ها هي قدامكم الإخوان، ها هي كتمشى تبارك الله. المكان كرسيف وقطعة ب2 ديال المليون. اللي بغا يتوكل البنت عشار، المهم اللي بغا يتوكل على الله الإخوان. مقطع هاد الفيديو جا طويل، خليته شوية هكا. اللي بغا يدوز يشوف حاجة أخرى يدوز، اللي بغا يكمل يتولع مع راسو يتولع. هانتوما العرف علمنا الإخوان تبارك الله، والله غير كيدور. هو طايع علمنا الخوت. المهم الجديع التصويرات ديالو 7 شهور لوريقات الإخوان، والمكان كرسيف. هانتوما الإخوان. ندوزو معكم لحاجة أخرى في الفيديو. وكاين هاد العود هذا ولاد ابراهيم بن مزوي، عنده 6 ديال السنين، الثمن ديالو 3 ديال المليون، ما عندوش لوريقات الخوت. وما نتوما كتشوفوا العود كيفاش داير، وقلت لكم مكان التواجد ديالو ولا راق والو، 3 ديال المليون. اللي بغى يتوكل على الله الاخوان. وكاين هادو 2 جدعات في طامة الاخوان. المهم راه لوريقات مازال ما خرجوا ليهمش، واللي بغاهم يتوكلوا على الله. المرقد حمر شمايه، هانتوما تبارك الله. بالنسبة للثمن تواصلوا الاخوان، هادو جدعات بجوجات. وندوزو لحاجة اخرى في هذا الفيديو. وكاين هذا 7 شهور نواحي 16، ثمن 26. اللي بغى يتوكل على الله. هانتوما 26,000 ريال. ايوا كلشي قدام عينيكم، وشري ما شافش عينك الخوت. المهم النمرة قدامكم، تواصلوا والله يسخر الجميع. وهاديك الساعة ندوزو معكم لحاجة اخرى في هذا الفيديو هذا. المهم اي حاجة كنبارطاجيو. اللي عندهم الوراق وواحد ما عندوش الوراق الخوت. المهم الزرق ما عندوش الوراق. الثمن تواصلوا مع السلاوي او مع سميتو السعودي. هادو كان عند السعودية الاخوان. المعلومات اللي توصلت بها في الاوديو، 2 عندهم الوراق، واحد ما عندوش الوراق. ما كاينش الثمن، ما كاينه حتى حاجة. عيطوا ليه في التليفون هو يشرح لكم شنو كاين. هانتوما الخوت. دابا بقى لي نعطيكم النمرة ديالي والنمره ديال السعودية قدامكم، وبقى لي نعطيكم نمرتي اللي بغى شي حاجة يتواصل معاه، 06 30 38 34 10. هذه هي النمرة ديالي. اللي بغى يشري شي حاجة من عند السعودي نمرتو هي قدامكم مكتوبة، والنمره ديالي انا راه عطيتها لكم فتيتها عليكم اللي بغى يبيع شي حاجة. هادشي اللي كاين الخوت. ايوا ويكملوا هاد التصويرات الله يسخر الجميع. هادشي اللي كاين. لا اله الا الله محمد رسول الله. ولكن ما ننساش في الاخير نخلي لكم الاوديو تسمعوه كيفاش جا المعلومات باش تعرفوا. ايوا هادو هما الخويلات الاخوان، وهذا هو الاوديو غادي يبان معكم بلاتي نكملوا التصاورات اللي جاونا. وها الاوديو. لاباس عليك. شوف راه هذوك ثلاثة جوج خيل وجدع صغير عندهم الوراق وجدع الزرق ما عندوش الوراق. ولكن يعش. العز. هادشي اللي كان الاخوان في ال audio. الخوت ما غادي تخسروا والو، عطيتكم النمرة ديالي، عطيتكم كلشي. صيفطوا في الواتساب المعلومات كامله، شحال عنده في السن، المرقد والثمن الخوت، باش تكونوا مهنيين حتى نتوما. يلا دوزوا بخير، الى فيديو قادم ان.